وقعت مجموعة بن حمادي يوم 8 ديسمبر عقد رعاية الملاكم جمال دحو صاحب 22 سنة في الوزن الخفيف، والذي سينازل الملاكم المكسيكي يوم 19 ديسمبر للفوز باللقب العالمي للملاكمة في حفل نظمته بفندق بن حماد ببرج بوعريريج. وأكد اسماعيل بن حمادي ممثل مجموعة بن حمادي أن شركته سوف تتكفل بالملاكم تقدم له الرعاية الكاملة. Cette opération concerne l'organisation et la préparation du boxeur pour le match du 19 décembre, y compris bien sûr toutes les dépenses liées à l'organisation du match. C'est-à-dire que cette opération, ce contrat que nous venons de signer devant vous, concerne uniquement cette opération. Ceci dit, nous avons conclu ensemble d'une manière informelle que, au-delà de ce match-là, nous allons nous pencher sur la perspective d'accompagner le boxeur plus longtemps. من جانبه الملاكم جمال دحو الملقب بكينج إفريقيا أعرب عن كامل تشكراته لمجموعة بن حمادي التي قدمت له الرعاية الكاملة، ووعد الجزائريين بمضاعفة مجهوداته لتحقيق المزيد من الألقاب. كما قلت وان شاء الله نعاودها، ما ننساش كامل خير le sponsor تاعي groupe بن حمادي على الثقة اللي دارها فيا. وانا نقول ما عاونش غير جمال دحو، عاون الجزائر بصفة عامة باش تحافظ على هذا اللقب، parce que انا le titre تاعي اللي راه عندي ماهوش عند uniquement جمال دحو ou bien le papa de جمال دحو ou bien le team de جمال دحو. ان شاء الله هذا le titre c'est pour كامل les Algériens، parce que avant tout je suis champion du peuple، وهذا le titre ما جبتوش لي انا وحدي، كامل ساهمنا فيه. À propos du combat، ان شاء الله انا je suis trop bien prêt، يعني وان شاء الله درت une préparation de top au top، يعني c'est grâce à monsieur بن حمادي qui m'a aidé درت هذا la préparation. ان شاء الله انا راني prêt ان شاء الله باش ما نوعدش الجمهور بالضربه القاضية ou bien une victoire، parce que كيما نعودوا c'est un sport، قادر un coup malheureux في la boxe تنقلب كاع موازاه الملاكمة. يعني نحن ان شاء الله نوعدهم انه كنت ندير 3 entraînements par jour، ان شاء الله ندوبلي les entraînements، ندير 4 5 entraînements par jour، وان شاء الله التعب تاعي ان شاء الله le jour وين ما نشوف يعني نساء كبار صغار فرحانين بيا، يعني وعينيهم تغرغر بالدمعه انه العلام الجزائري راه يرفرف، c'est mon essentiel، voilà. هذا وقد أبدى والد جمال دحو تفاؤله بهذه المبادرة وثقته الكبيرة في إمكانيات ابنه. À l'âge de 18 ans, Jamal il a signé sa première licence en 2010. Mai 2010, il a commencé à disputer des combats avec mes propres frais. لو كان نقول بالك تستغربوا، j'avais une maison, j'ai mes enfants, j'ai ma femme, j'ai vendu ma maison à cause de Jamal. Parce que j'ai trouvé en lui le potentiel où c'est la perle algérienne. قلت انا c'est impossible de perdre cette perle algérienne تروح في الهواء باطل. قلت انا نعاون الطفل ولدي هذا والرزاق ربي، واللي جابها ربي يجيبها ربي. والحمد لله avec la souffrance، parce que il faut pas oublier بلي on est descendu en Afrique، رحنا ادغال افريقيا، رحنا la Tanzanie، رحنا الغانا avec mes propres frais، les billets، الماكله، l'équipement، tout ça avec mes propres frais. نسلف، ندبر هاك، يعاونوني جماعة والوسمه، والحمد لله ربي ما خيبناش، والنتيجة راهي قدامكم. Le résultat، le fruit de notre travail، il est devant vous. راه كلش راه باين هنا. Il va défendre ان شاء الله le titre تاعو، وان شاء الله mon souhait le plus complet ان شاء الله qu'il fait un match à Las Vegas ان شاء الله، و ça va pas tarder، و c'est une promesse d'un père à un fils ان شاء الله. وليست هذه المرة الأولى التي تدعم وتتكفل مجموعة بن حمادي بمثل هذه التظاهرات، بل هي الراعي الرسمي أيضا لأهلي برج بوعريريج. كما أكد اسماعيل بن حمادي أن شركته أصبحت تهتم وتدعم الرياضة الجزائرية.